مرحبا أصدقائي، برحب فيكم اليوم على القناة معنا. اليوم رح ناخد فكرة بسيطة كيف فيك تعيد ترميم عودك بأسرع وقت ممكن وأنت بالبيت وما بيلزمك إلا عدة أدوات بسيطة. هاي الحالة أنت بتصير وقت يكون العود قديم مثل هذا العود اللي عنا. هذا العود من صنع توفيق الباشا دمشق القمرية سنة 1952. رح ورجيكم اياها انا بعدين. الخشب قديم، صوت العود كتير حلو، لكن شو عم يعمل؟ عم يزقزق الوتر، عم يعمل زت زت. فنحن شو عملنا؟ فكينا وتر الصول من هون اللي هو هاد، فكينا وتر الصول وربطنا وتر طويل من هون ورا. شايفين معي كيف؟ ربطنا وتر طويل بحيث يجي هيك. رخينا الاوتار طبعا وقت ربطنا الوتر بعدين رخينا الاوتار قبل ما نشد الوتر. شايفين معي كيف؟ وجبنا الوتر جبناه هيك من هون لفوق وجاي مربوط معنا هون فوق، فصار معنا هيك. وبعدين بنشد الاوتار دو صول ري لا. فهون بيبين معنا اذا الوتر صار صوته حلو وما ما عاد يزقزق، بيكون العود لازم يتصلح. ولحتى نصلح العود نحن بحاجة لثلاث شغلات 4 شغلات بسيطة كتير كتير كتير. أول شغلة لازم نفك الأوتار كلها، نفك هذا الوتر. وفي عنا شغلات بسيطة لازم نستخدمها. أول شغلة بنستخدم المنشار، منشار عادي لحتى نقص فيه هون بين الزنت والصدر، هون بالضبط. بعد ما نقص، انا رح ورجيكم كيف بنقص، بس رح ورجيكم شو هن الادوات اللي لازم نستعملها. بعد ما نقص هون بناخذ شقفه من ماكدونالدز، شقفه الشوكه هي بهالسماكه، بنحفها شوي اذا هي سميكه والعود مانو بحاجه للشد الكتير، وبنحطها بين الزنت وبين الصدر. وبعدين بنقصها وبنحفها وبنحف العود كله، وبنرجع بنربط الاوتار وبنشوف العود كيف رح يصير معنا. فاذا اول حركه هلا رح نعملها رح نفك اوتار العود. فاذا اصدقائي رح نبلش هلا عمليه القص. بس اهم شيء ننتبه ما نضغط على الزنت، ونقص بكل هدوء، وناخد النقطه الصح بالقص، نعطي العلام، ما نخرب العود، نعلم الخط اللي نحن بدنا نقصه.
مثل ما انكم شايفين لازم نفوت لحد معين منشان نقدر نوسع الخشبة جوات العود. هلا هيك صار تقريبا كفاية. وهلا نحن بنشوف خشبة، بنجيب الخشبة وبنحطها هون، وعلى هالأساس بنلزقها وبنرجع بنقص الخشبة وبنرجع بنحف العود. وهلا هون فينا قبل ما نرخي الوتر نشده شوي منشان يصير عندنا شوية مجال، وننظف هون محلها. وبعدين بنشوف وين في اماكن عنا مجروحة بالعود او بخويش، وبنحط لها شوية غري. ما بيصير نكتر غري، بنحط شوي على القد. اذا عنا هيك بنحط شوية غري هون، وبناخد اي شقفة خشب وبنعبي غري بالمكان اللي نحن لازم نعبيه. طبعا اصدقائي هلا هذا هو العود معنا بعد الحف، ومثل ما انكم شايفين هون حفينا الزند مع الصدر، حفينا الظهر، عبينا الظهر المكانات اللي كانت معنا فارغة، وهيك صار شكل العود. هلا رح نركب الاوتار ونسمع الصوت مع بعض. طبعا اصدقائي هلا هون خلصنا العود، ركبنا الاوتار، ومثل ما انكم شايفين كيف العود صار، وطبعا الصوت صافي. فينا نسمع مقطوعة صغيرة تشوفوا صوت العود مع كبسات الأصابع.